السلام عليكم ورحمة الله. اليوم كنتصفح واحد لو سيت ويب ديال l'université Mohamed VI des sciences de la santé. هاد l'université Mohamed VI des sciences de la santé, c'est une université privée وين فيها واحد مجموعة من التخصصات، من بيناتهم التخصص ديال لا ميديسين. الناس تيوجدوا دي دكتوراه او ميديسين dans une école privée. ديجا انا كنت كنتمنى ان هاد l'université Mohamed VI des sciences de la santé تكون université publique، ما تكونش université privée، حيت ديجا عندنا ان مونك في لا فورماسيون دي ميدسان، لي ميدسان ناقصين. وثانيا ان الناس اللي عندهم الاولاد ديجا تكاليف المعيشه غاليه. تكاليف المعيشه غاليه، لباسهم، ماكلتهم، شرابهم، بزاف ديال الحوايج. نزيدو ليهم يونيفرسيتي بريفي. انا ما عرفتش شحال كدير العام، جي با دوموندي، ولكن انا متاكد غادي تكون فايته تتفوت ديك 10 المليون في العام. غتلقى راسك كتقري ولدك بمليون في الشهر. كي قلنا كنا كنتمناو انها تكون يونيفرسيتي بوبليك يقراو فيها ولاد الشعب. يونيفرسيتي بريفي انا بعدا كنشك فيها واحد شويه، تنقول واش هذا اللي تيدفع 12 ولا 13 مليون ولا نجح، واش غادي يجيبها بدراعو ولا ما يجيبهاش بدراعو؟ كاين واحد التساؤل. وهاديك الدكتوراه حتى هي واش لا كاليتي دونسينيومون ديال يونيفرسيتي بريفي في لا ميديسين هي لا ميم شوز كون يونيفرسيتي بوبليك؟ انا كنعرف الدراري ديال لا فاكولتي دو ميديسين بوبليك كيكون عندهم ان بون نيفو ديجا باش يدخل لا فاكولتي دو ميديسين، راه تيكون جاب واحد 15 ولا 16 دو موين. هادشي شحال هادي دابا ما عرفتش، يمكن وصلوا 17 ويمكن كاع 18. المهم القرايه عندهم راه القرايه داكشي باغ لو ميريت. قريتي مزيان راه تجيب، ما قريتيش مزيان راه تو فا ريدوبلي، غادي يمكن كاع يجريوه لك. هاد لونيفرسيتي بريفي المهم هادي انا جو في انني نسول. غادي يكونوا انا جو سوي سور غادي يكونوا لي كريتير دادميسيون غادي يكونوا ديجا قل من لونيفرسيتي بوبليك. غادي يكونوا دي كريتير qui sont un peu légers. المهم انا بهاد لا فيديو علاش بغيت نديرها، كاين واحد القضيه اللي صدماتني، اللي لقيتها في لو سيت ويب وصدماتني. اشنا هي؟ هو ان pour les conditions d'accès، انا غنقرا لكم. pour les conditions d'accès قال لك candidat marocain, concours ouvert aux titulaires d'un baccalauréat scientifique avec mention de l'année en cours ou des 3 années antérieures. قال لك baccalauréat scientifique avec mention. Mention, ça veut dire إما à bien ou la bien ولا المهم à bien ou la bien ولا je sais pas. انا ما عرفتش هذيك الثالثه ديال الناس اللي كيجيبوا دوك لي موين مجهدين. Au titulaire d'un diplôme reconnu équivalent. Candidat étranger, à part les Marocains, c'est-à-dire les Algériens, les Tunisiens, je m'excuse pour le terme, les Ouazza. Baccalauréat scientifique ou diplôme équivalent. Étude de dossier et entretien sans concours. حيدوا لهم الكونكور.
دابا ولاد البلاد دايرين ليهم كونكور، واللي ماشي ولاد البلاد ما دايرينش ليهم الكونكور. دابا هاد القضيه هي اللي بغات تسطيني. ولد البلاد بغى يقرا في لا فاكولتي في لونيفرسيتي محمد سيس، بغى يقرا لا ميديسين، غادي يدير الكونكور ويجي يعزي من السينيغال ولا يجي جزائري ولا تونسي ولا مصري ولا جو سي با كوا، ما يدوزش لو كونكور. وغا يكونوا لي كونديسيون دادميسيون ديال لي زيترونجي غادي يكونوا اسهل من ديال لي ماروكان. دابا هادشي واقع في المغرب. دابا حنا باغ اكزومبل ملي كنبغيو نمشيو نقراو باغ اكزومبل في لا فرونس ولا لا بلجيك ولا اي بلاد تبغيو نقراو، راه سي لو كونترير. انا كنعرف ناس بغاو يقراو لا فارماسي ولا بغاو يقراو لا ميديسين ولا شي حاجه في لا فرونس، وداكشي تيديروا لهم ان كوطا. لي كونديسيون d'admission ديال ان étranger et sont beaucoup plus difficiles que les conditions d'accès ديال ولد البلاد. هادشي في ليترونجي. علاش؟ حيت في ليترونجي تيعطيو الاسبقيه لولد البلاد. هذيك لا ناسيوناليتي فرونسيز ولا لا ناسيوناليتي بلج ولا لا ناسيوناليتي دي شي جو سي با كوا عندها قيمه كتخليك. عندي باغ اكزومبل ناسيوناليتي فرونسيز، عندي الاسبقيه باش نقرا في لافاك لا ميديسين، عندي الاسبقيه باش نقرا فارماسي، عندي الاسبقيه. لي زيترونجي كيديروا لهم واحد النسبه قليله بزاف. خصنا بعدا نساليو مع ولاد البلاد، نساليو مع ولاد البلاد عاد نمشيو ليترونجي، ماشي العكس. اننا كنعطيو الاسبقيه للبراني. دابا هاد البرانيين اللي كيجيو عندنا حنا للبلاد تجي تشوف الحقوق ديالهم راه احسن منا. دابا سا سيغ ا كوا دافوار لا ناسيوناليتي ماروكان؟ البراني احسن منك في بلادك. سا سي زعما ما سا نفو غيان. لا ناسيوناليتي ماروكان elle vaut rien. فو زعما ما كتسوا والو. ويتي غتقرا كي هذا مثال باغمي بزاف ديال الامثله. باغي تقرا لا ميديسين في لونيفرسيتي محمد سيس دو سيونس دو لا ديجا انت بصفتك انك مغربي وكتخلص لي زامبو، ما واخا تكون كاع ما كتخلص لي زامبو اللي مغربي، خصك تقرا بعدا ديك لونيفرسيتي ديك لا ميديسين خصك تقراها فابور. هما دايرينها لك بالفلوس ودايرين لك افيك كونكور. وملي تيجي البراني ايتود دو دوسي، وانا جو سوي سيغ هذيك اللي يكون جايبها 11 يقولوا ليه بسم الله عندك الفلوس باش تقرا. ايوا جيت تقرا سون كونكور سون ريان دو تو. حنا عندنا واحد ما نكذبش عليك، لا ناسيوناليتي ماروكان نوفو ريان. الناس كيما شفتو الناس اللي كيموت حيت باغي يصيد، اللي كيموت حيت باغي يقلب على الفحم الحجري، اللي كيموت في الجبال. on a l'impression qu'on n'a pas un pays. هادوك سا سير دابا ملي كنشوف هادشي كاين واحد التساؤلات بزاف. سا سير ا كوا انها تكون عندك حكومه ولا كنتي غادي تموت وسا سير ا كوا ان يكون عندك اقليم ولا جهه، وسا سير ا كوا انه يكون عندك مقدم ولا يكون سا سير ا كوا. هادشي كله سا سير ا كوا ولا كنتي نتايا كتموت في الجبال وكتموت باش تقلب على الشاربون وكتموت باش تصيد وكتموت. حنا ما زعما ما عندناش وطن، الوطن ما كاين.